إذن السلام عليكم، معكم رئيسة تعاونية واحات نور من مدينة زاكورة. أنا جد سعيدة جدا في مشاركتي اللي تم الانتقاء ديالي في المشاركة في هذا التكوين الجد المهم جدا في التحول الرقمي والذكاء الاصطناعي وعصر الرقمنة. إذن من خلال اكتمالنا لهذا اليوم التكويني، كنشكروا الشكر موصول للأميرة لاله مريم، الاتحاد الوطني لنساء المغرب، على هاد البرامج الجد القيمة في تكوين وتأهيل النساء. السلام عليكم، معكم ساره، étudiante في la TBS، branche e-business et marketing digital من ميدلت. اليوم جينا ضمن الفعاليات اللي كيديرهم الاتحاد الوطني لنساء المغرب، الهاكاطون الجهوي ديال التحول الرقمي. كنبغي نشكر جميع اللجان، من بينهم الشركاء ديال الاتحاد الوطني، برنامج من اجلك، كذلك ال formateur اللي قدمنا هذه الدوره. وكذلك كنبغي نشكر جميع الناس المنظمين اللي وقفوا على هذا الشيء، وكنبغي نقول لهم بان هذه بادره طيبة اللي كتجمع ما بين الطلبة وما بين النساء وما بين التعاونيات. عليكم، ديون فاطمة زهره حميد، المسيرة التعاونية الفلاحية واد الورد، نايله المقر نزيدوار، ايت قاسي، جماعة سوق الخميزات، قلعه مكونة، الاقليم تنغير. استار نتواجد ديال الهاكاطون الجهوي للابتكار التعاوني والتحول الرقمي. الناس تنظم الاتحاد الوطني لنساء المغرب، اللي من هذا المنبر كنوجه ليه الشكر شكر شكر جزيل هو والشركاء ديالو. صراحة نستافد شحال من حاجه، يمكن كتعاونيه استفد شحال من حاجه، انه نسولو المنتوجينو الى العالميه، ادمج المنتوجينو، ادمج التحول الرقمي او الرقمنه المنتوجينو. صراحة نتشكر بزاف، نتمنى الاستمرارية المبادرات. شكر موصول للجميع. السلام عليكم، معكم فايزه غالي، رئيسه تعاونية باب الغالي. اليوم حالفنا الحظ بزاف، تم الانتقاء ديالنا في الهاكاطون اللي بالاخص انه النسخة الاولى في الجهة ديالنا. استفدنا بزاف، حضرنا لهاد الايام ديال التكوين، جاو اساتذة كبار اللي هما شرحوا لنا كيفاش الاهمية ديال الرقمنه والذكاء الاصطناعي في التعاونيات ديالنا، وكيفاش غادي نسوقوا بطريقة اللي هي عصرية ونستغلوا اكثر الرقمنه والذكاء الاصطناعي. وكتعرفوا بما اننا غير نساء، زعما ما معناش شباب صغيورين ولا، حنا كنجتهدوا وكنديروا المستحيل باش حتى حنا التعاونيات ديالنا يكونوا قادرين على المنافسة وتكون النتيجة اكثر. بغيت نشكر بزاف الاتحاد الوطني لنساء المغرب، الجمعية المعتمدة بالرشيديه، شكرا لهم بزاف بزاف، وجميع الشركاء حتى هما كنشكرهم بزاف. وما كرهناش بحال هاد الهاكاطون او التكاون او اي حاجة كتفيد التعاونيات ديالنا، ما كرهناش تكون واحد تكثيف ديال الجهود باش كنستافدوا ويوليو عندنا حتى حنا نساء مشرفات ويخدموا على راسهم في التعاونيات ويعطيونا واحد المنتوج اللي هو كينافس الوطنية والعالمية، لما لا.